السلام عليكم، صحة رمضانكم. معكم دايما من محل VIP Mode، رانا متواجدين في سلامان juste حدا la poste جديده. مرحبا بكم، راكم سبعة، الله يبارك ما شاء الله. بارطاجونا هذا ال live، درنا لكم live خفيف، راه كاين بضاعة خفيفه، les motifs ما شاء الله، les prix الله يبارك، غير اللي ما بغاش تلبس يا هاد la couleur و les prix تاني الله يبارك. شيرات بارطاجوا لنا هاد ال live pendant 3 jours، اللي تبارطاجي بزاف بصحتها هاد الجبليه. شوفوا شحال شابه الله يبارك، شوفوا la finition تاعها و les tailles تلبس حتى 3 XL، جاية standard 42 ما شاء الله. زيدوا بارطاجوا لنا ال live. السلعة تاع المغرب السمانه الجاية ان شاء الله تلحق اختي. يا درا هاد القفطان في التليجه، قولوا لي غير ال connexion كي راها تبان عندكم، qualité d'image برك، les couleurs غير الهبال ما شاء الله. راكم 50، زيدوا طلعوا لنا ال live، ربي يعينكم ويرزقكم، ربي يبارك فيك اختي شكرا. بدعية قصيرة راهي كاينه، les motifs تاع القفطان تاني راهم كاينين. سلام، مازال ما ديروش شكون اللي ربح تاع البدعية تاع الملايه. الحشيه ان شاء الله نحط لكم، راني درت les captures غير مازال ما طلعتهمش. الحشيه ان شاء الله باذن الله مور فطور نحط لكم شكون اللي ربح. زيدوا بارطاجوا لنا هذا ال live راه يبان مليح. فاطمة ربي يخليك شكرا. 65 زيدوا تهبل الصورة تعيشي ربي يخليك راهي روعه شكرا. 68 زيدوا زيدوا زيدوا. 73 زيدوا. Normalement هاد les motifs يستاهلوا ال partage. شوفوا ال bleu roi الله يبارك ما شاء الله، هذا فيه فايت 10 تاع les couleurs. ما تطلعيش المنشور، ما فهمتكش اختي ام ضياء. 76 زيدوا طلعوا لنا ال live. ساره اختي كي راكي لاباس؟ والله الحمد لله. سوال عليكم خواتاتي، راه عندنا قفطان، عندنا بدعية، غادي نوريكم في live خفيف quelques motifs ان شاء الله. ان شاء الله تكون من نصيبك اختي، نوريكم quelques motifs. بغيت غير ندير واحد النقطة، اللي راكم ديروا les captures، ديروا les captures après ال publication ماشي avant. صحة رمضانكم يهبلوا، ربي يخليك شكرا بارك الله فيكم. 94 ما شاء الله عليكم، زيدوا زيدوا زيدوا. 97 يا درا الملايات، يا درا ال imprimé ما شاء الله. المحل تاعنا جاي في مصغالين juste في سلامان حدا la poste جديدة. Les prix تاع العباءات راه عندنا à partir من 7000 دينار حتى ل 1 مليون 50، يعني الغالية فيهم اللي تشريها ب 14 15 ailleurs راهي عندنا مليون و50 الف، ونزيدو نتهلاو فيك. 105 الله يبارك ما شاء الله. 107 غادي نبداكم ب les motifs تاع البدعية قصيرة toujours كيما العادة 100,000 وانتي لبستي بدعية شابه. هاكي شدي سلمى. 115 زيدو بارطاجوا لنا ال live، اللي تبارطاجي live pendant 3 jours عندها جبلية كيما هكذا. سلمى نبان لهم غاية les couleurs؟ Oui راهم يبانو علامة. هادو importation شابين بزاف، qualité تاع ال tissu، qualité تاع ال tissu ما شاء الله. ولبسي وغسلي وعاودي مدام، ما يحول ما يشرب. فيها الغوج، درك نحطو لكم les prix. فيها ال vert الله يبارك، فيها هاد le noir، وفيها هاد ال rose. Prix تاعها دايرة 100، فيها 1 2 3 4، فيها 5 couleurs. اللي يعجبها حاجة دير capture. Prix تاعها دايرة 100,000. كاين هاد ال motif ثاني décolleté شباب بزاف داير 100,000، ثاني qualité تاع ال tissu ما شاء الله. تاع كوزينه هادو تاع الفطور، تاع الفطور هادي؟ لا تاع الفطور ولا الكوزينة والحمام. هادي طاحت حبه demi-manche toujours prix تاعها 100,000، ما جايينش قصاره طوال ça va ملاح. مور فطور رانا نحلو مور صلاة العشاء ان شاء الله. شوفوا هاد la couleur la grise، كاين هاد la bleue. وكاين هاد la couleur، prix تاعهم toujours 100000. ملايات chauve-souris madame، كاينه les tailles كبار فيها. فيها حتى ال 5، presque 5 XL، حتى ال obèse تلبس. جاي déjà جايين chauve-souris لباسين. شوفوا هاد الموديل، هذه بدعية خفيفه، جاية بالحزامه هذه، غير ما حطيت لكمش الحزامه تاعها. prix تاعها ما شاء الله 190 الف مادا، جيبي 200 mille ورجع لك 10. شوفي la finition تاعها، normalement تبان لهم غاية بلا ما تقربي parce que connexion. شوفي غير بلاصة seulement. C'est bon. deuxième couleur، واحد 5 minutes madame. ساره مسلمين عليك. الله يسلمكم، ربي يخليكم، شكرا. شعاع امل، عندنا توصيل اختي، عندنا توصيل 58 ولايه. هادو كاع بالحزامات، prix تاعهم دايرين 190 الف. deuxième motif، بارطاجوا لنا هاد ال live pendant 3 jours، لي تبارطاجي بزاف ترسل في الواتساب 07 99 73 95 وتجي تدي الجبلية بصحتها. راكي تضحكي، تضحكينا معاك. هادي يعرفوني من la voix. troisième couleur. افنان مدام، رانا نريبوندو على كاع اللي نقدروا عليهم، رانا نريبوندو واتساب، فايبر، تليفون. des fois la charge، لا غالب، سمحونا، واللي ما رديناش عليها تعاود ترسل لنا. شوفوا هاد la couleur وهاد la couleur، toujours prix تاعها 190 الف ومعاها حزامه. 190 الف، مانيش غلطه. troisième motif، هادو الحجرات تجي كاع couleur وحده، les pierres تاعها كاع couleur واحد، ولباسي فيهم حتى 3 XL. شوفوا لي هادي بال vert. افنان غير نكوبو live، عيطي اختي نريبوندو عليك. شوفوا bleu gauloise، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا les noir، شوفوا la blanche، un blanc cassé هادي، وهاد la couleur. دقيقة مدام، دوك نفوتو كاع les couleurs تاعها ونقولوا لكم le prix. prix تاعها هادي دايرة 190 الف. تبعونا ال live حتى la fin، دوك نوريكم les motifs تاع ال caftan. نور سيرين، bien sûr اختي، اللي تربح نبعثوا لها حتى ولا كانت بعيدة. الحمد لله كاع اللي ربحوا معنا hors ولاية رانا نبحثوا لهم les cadeaux تاعهم، soit دراهم نبحثوهم mandat CCP، soit cadeau نبحثوها لها البيرو ولا à domicile. شوفوا لي الجبلية هذه، الله يبارك ما شاء الله. الحشيه راح تحط اللي ربحت الملايه. المحل متواجد في مستغانم madame، juste في سالاموندر حتى la poste جديده. هادو كاع les couleurs تاعها. فيها بس شحال من couleur. شوفوا ال grenat فيها plusieurs couleurs. شوفوا ال noir كيما لابستها بشرى. شوفوا هاد la couleur، الله يبارك، même la finition تاعها ما شاء الله. فاتحة الاحمر ما راكيش transparente اختي، انا نفوتو déjà في les couleurs تاعها باش تعرفي le prix. تبعي ال live madame، دوك نلونسو les prix و les couleurs. شوفوا ال bleu nuit. ساره زهره قالت لك خلي لي زوج تاع 100 mille. زهره ولا قالت لك نخلي لك وجيبي لي معاك المقروط. قالت لك جيبي لي معاك المقروط. كاطو ما شاء الله، اللي بغات دير الكاطو زهره كاطو ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا هاد la couleur، شوف هاد la couleur، شوفي لي ال vert. prix تاعها سلمى 200 mille. كاين deux فاتحة الاحمر 200 mille. prix تاعها 200 mille. ما خليناكش transparente حبيبه. حاج قاري لي 5 دقائق، واه دقيقة ودخلي مادا، روحي دخلي كمل. زهره زهره قالت لك المقرود والبقلاوه عليا. ربي يخليك ولا الله يسلمك، شغلك ليتهم هذا، ربي يحفظك. واعطيني تاع الثليجه. partagez ال live البنات، شوفوا تاع الثليجه. هيا زيدوا طلعوا لنا ال live. 1 2 3، شحال راهم؟ راهم 133. نور سيرين ان شاء الله تربحي اختي. قطرة الندى كاين توصيل اختي الاضرار، كاين توصيل 58 ولاية. شوفوا ال vert des couleurs كاع شابين الله يبارك. شوفوا هاد ال jaune ال manche يتبدل، الموف وال bleu nuit، فيها الموف تاني ما شاء الله. على واش نجاوبك شو امل؟ prix تاعها 420، prix تاعها 420. اختي حنا من مستغانم. هاد la couleur فوتناها normalement. oui زهره زهره d'accord اختي دوك نحولك. شوفي هاد la couleur هنا يتبدلوا في ال manche وفيها ال rose، حزامه عريضة اختي. prix تاعها دايرة 420، 420,000. شعاع امل شوفي ديري capture على la couleur ونوخر لاختي، ما كانش كاع مشكل. هاد الموديل دخل فيه غير 4 couleurs، جاي chargé هنا في اليدين، toujours prix تاعه 420. بيهم ب la ceinture bien sûr. حزامه عريضة. هذا ماشي كيما الموديل اللي خدمناه ب 400. عطيني حبه تاع 400 باش شوفوا ال manche كيفاش جاي داير، جاي chargé. وكاين هاد الموديل اللي جاي un peu simple عليه داير 400. ها هو هذا داير 400. الجبلية دايرة 200,000. راكم 150 الله يبارك ما شاء الله. وين راهم تاع 100؟ تاع 100 رانا فوتناهم. سلمى روحي جيبي لهم كاش deux couleurs ولا رانا فوتناهم تاع 100، بصح دوك نعاود نوريهم لكم. خير الناس ما شاء الله، ربي يبارك فيكم، ان شاء الله يكون صيامنا مقبول وذنب مغفور ان شاء الله يا ربي لجميع الامة الاسلامية يا رب. 143 partagez لنا ال live، راه كاين جديد ما شاء الله. غنوريكم غير تاع 100 vite fait. هادي فيها les couleurs، وري لهم ال deuxième modèle وصاي. واللي بغات تشوف كامل les couleurs تعاود ترجع لل live. ها voilà هادو دايرين 100 ولباسين ما شاء الله، jaune bleu roi. اللي عجبتها حاجة دير لنا capture وترسلنا في الواتساب 07 99 73 80 15 ولا الفايبر. واللي ما رديناش عليها تسمح لنا، parce que des fois والله la charge لا غالب، شغل نردو في تليفون ونبيعو ونعاودو نردو على les commandes تاع الناس. خيار الناس ما شاء الله، ربي يخليكم. العباءات راهم disponibles ما شاء الله، ال imprimé راهم 750 والملايه راهي à partir من 7000، الغالية فيهم 1 مليون 50. شوفوا les couleurs الله يبارك، و les tailles فيهم 54 حتى 62 حتى 3 XL. ان شاء الله كنا خفاف عليكم. اللي بغات تجي المحل مرحبا بها، رانا نحلو juste مور الفطور بعد صلاة العشاء ان شاء الله. صحة فطوركم، السلام عليكم.